اولا بسم الله الرحمن الرحيم. انا عايز بس اقول لحضرتك كلمة واحدة في المؤتمر وفي وجود الكباتن الكبار. ما حدث من تنظيم سيء للاتحاد الافريقي وتعامل مع الاعلام المصري شيء يسال عليه الاتحاد الافريقي، ومهزله لم نكن نتوقع ان تحدث في مصر. لاول مرة مصر تنظم هذه الاحتفالية ويحدث ذلك مع الصحفيين. يتم الايقاع بهم في هذه القاعة التي ليس بها حتى شاشة عرض. نقعد هنا في شاشة طب اذا كنتوا انتوا عاملين مؤتمر او احتفالية للتلفزيونات ما كانش لازم ان انتوا تدعوا الصحفيين. لو سمحت ما تقطعش الصوت، لو سمحت ما تقطعش الصوت. كل اللي قاعدين مراسلين تلفزيون، ما فيش ولا صحفي فيهم، كلنا معترضين وهننسحب من المؤتمر، وهذا وضع سيء. واحنا انتظرنا حتى نبدي بس اعتراضنا نوصل لكل العالم هذا الشيء. والبودي جاردات اللي منعنا ان احنا حتى نخرج بدون حمام في القاعة، كل هذا شيء سيء.